عامل عنده خبرة تعرض إلى إصابة في دماغه عندما سقط في فتحة سلالم في موقع بناء لبيت. إذا كنت تعمل في بناء البيوت، حافظ على سلامة عمالك. الفتحات في مواقع بناء البيوت تحذير بشأن السلامة. كان عامل في الطابق الأول يساعد في نقل بعض المواد عندما تعثر وسقط في الفتحة. نتيجة سقوطه من علو 3 أمتار أصيب بعدة كسور وبإصابة دماغية خطيرة، ولم يعمل منذ ذلك الوقت. لم يكن هناك حاجز يمنع أحدا من السقوط في الفتحة. ماذا يجب أن أفعل؟ خطوات بسيطة. لمنع حصول هذا، خطط لوضع غطاء ثابت جاهز للتركيب بمجرد عمل أي فتحة. يجب أن يحمل الغطاء وزن العمال والمواد والضغوطات الممكنة. هذه أبسط وسيلة لجعل الفتحة مأمونة. إذا كان وضع غطاء ثابت غير ممكن، اختر وسيلة تناسب موقع العمل. قد يكون ذلك منصة عمل أو حاجز، مثلا سور أمان أو حافة حماية. يجب شرح أهمية أمان الفتحات للجميع والحرص على أن يعرفوا ما يعملونه إذا لزمت تغييرات. يشمل ذلك عمالك أو المقاولين من الباطن أو زوار موقع العمل. العمل بأمان، عودة إلى البيت بأمان. لتجنب السقوط في الفتحات، قم بتغطية الفتحات وتوعية كل فرد في موقع العمل. إذا لم يكن وضع غطاء ممكنا، استخدم منصة عمل أو حاجزا أو كلاهما. نحن موجودون للمساعدة. اتصل على الرقم 13 10 50 أو تفقد workcover.newsouthwales.gov.au.